بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مساء الخير عليكم ومرحبا بكم. ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بخير على خير وبصحة جيدة ان شاء الله يا ربي كامل. اليوم جيتكم بواحد الوصفة قديمة وجديدة، ولا جديدة وقديمة ما على باليش. المهم جيتكم بوصفة بنينة، هذا واش نعرف بنينة. المهم وصفة العدس، شريبة عدس معروفة يعني، ونوريها لكم على طريقتي، ça se peut كاين ناس تعجبهم طريقتي. ونوري لكم تاني وصفة القرع الأحمر شطيطحة، كيما كانوا يديروها الناس زمان بكري، على كيما كان ديرها ميمتي الله يرحمها. المهم نبداو دوكا بشربة العدس. شربة العدس انا واش ندير؟ اولا قبل ما ندير قدرتي نحكم قديره صغيرة ولا كاسرونه ولا ندير فيها الماء، ندير فيها واحد الكويس تاع العدس ونخليه في الماء السخون يغلي. une fois يجي راح يبدا يغلي نطفي عليه باش ما نخليهش يطيب، كلي يغلي باش يتنفخ لي برك، هذا ما كان. sinon ديريه في الماء السخون، كاس عدس سخني الماء وديريه في الماء السخون وخليه يتنفخ، ومن بعد نوريك كيفاش تنقية. نحكم قدرتي واش ندير فيها، ندير فيها 4-5 مغرفات زيت، ندير فيها بصيله، ندير فيها 2 سنينات توم ولا 3، ندير فيها حبيبه زروديه مقطعه مربعات، حبيبه لفت، حبيبه بطاطا، عندك كرافس ديري كرافس، العدس يحب الكرافس، نرمي وريقه الرند و les épices. واش ندير؟ الملح اللي عندك، فلفل الكحل ديري فلفل الكحل، عكري، كمون، قزبر، راس المغرفه تاع راس الحانوت، هادو هما les épices تاع العدس à peu près. وزدت طوماطيش مصبره، راكو شفتوني مغرفه تاع طوماطيش يتقلاو مليح، ومن بعد هذيك نروحو نمرقوهم. هنا خليتها تتقلى وراني نحكم العدس تاعي، زدت له شوية ما بارد، ودوك واش راني ندير له؟ راني نملط فيه كيما نقولوا، نحكمو بين يديا ونبدا نملط فيه، كلي نحيلو القشرة تاعو، كي يتنفخ يبدا القشرة تاعو تنحالو. انا ما نحبوش بالقشره، هكا تربيت وهكا تعلمت ندير العدس، هو كل واحد كيفاش يدير. هنا عاودت وليت كي تقلات لي القدرة، عاودت وليت ليها مرقتها ب5 كيسان ما، à peu près 1 litre، 1 litre d'eau، تمرقيها وتخليها تغلي شوية. au même temps راني حاكمه العدس تاعي وني نقي فيه، نملطو ونبدلو الماء، نحيلو القشور، نعاود نزيد ندير له ماء مقيقي، نملطو، نزيد نحي هذاك القشور، نبدلو الماء، نقعد هكذا نخدم فيه نشلل فيه واحد 4 fois 5 fois. هذه هي chaque fois انتي تملطي فيه، ومن بعد تنحيلو دوك القشور الزايدين هادوك، تعاودي تشليه بالماء، تعاودي تملطيه، تعاودي تنحيلو القشور 4 fois 5 fois حتى نصيبو يولي لي صفر بين يديا، يتنقى هذيك القشرة، parce que هذيك تكحل لك المرقه، هذيك القشرة الكحله المرقه. ومن بعد هذيك فرغتو، راني رميتو في القدرة تاعي، كي تبدا تغلي نرميه ونحطها تطيب. حبيتي تغلقي عليها غلقي عليها الكوكوطه باش يطيب لك تمتم، ما عندك الوقت خليها تطيب في غرضها حتى تصيبي العدس تاعك طاب، الخضرة تاعك طابت، هذيك ما عليناش. من جهة واحدة اخرى راني رحت ندير شطيطحه كابويه ديالي. واش درت فيها؟ واحد 6-5 سنينات تاع الثوم، تحب الثوم هي، 4 مغرفات ولا 5 تاع الزويته كما العادة. هنا قطعت لها شوية حار، كان عندي شوية حار قطعت لها رقيق. هنايا حكمت حبيبه طوماطيش سكرفشتها، زدت درت العكري، ندير القزبر، ندير شوية على راس المغرفه راس الحانوت، ندير شوية تاع الكمون، وتحبي ديري زنجبيل تحبي ديري كركم، هذاك الشيء شغلك كيما حبيتي. المهم زدت هنايا درت شوية تاع طوماطيش مصبره باش تحمر القديره تاعك. عندك الحار واسمو درسه كيما نقولوا، ولا حار غبرة حار ديريه كيما عكري حار ديريه، وخليهم يتقلاو. ودوكا تيك واش حكمت؟ حكمت الكابويه تاعي. دوك واش راني ندير؟ راني نحمس فيها في هذيك la sauce.. الثوم سكرفجيها هنايا، ماشي تقطعيها، سكرفجيها. في العدس قطعته، بصح في هادي سكرفجيها هنا. هادي parce que شطيطحه لازم تعطيك le goût تاع شطيطحه. Voilà، هنا نمرق، ما نمرقش بزاف. القرعة الحمراء ما تمرقيهاش بزاف parce que من بعد هي تطلق الماء تاعها. هي واش تحب؟ ليدام، تحب شوية هذيك الحروريه، تحب شوية تاع هذيك تاع الطوماطيش، تحب الحموريه، وهذه هي. وخليها طيب في غردها. Une fois تغلي نقصي لها النار وخليها à petit feu تك تك كيما نقولوا، طيب في غردها. تحبي ديري غير شوية قرفه، ديري لها شوية قرفه parce que هي حلوه، تحب هاد les épices. هنايا كي طابت لي العدس ديالي، حكمت له نصف نيجل وقيله ولا، المهم شوفي على حسب la quantité تاع العدس. جاك ثقيل ما ترميلوش بزاف vermicelle، ارمي يا ربي بين صباعتك هكذا شوية ولا قسم غيرفه. جاك خفيف ديري له واحد نصف نيجل ولا زوج مغارف ولا انتي و la quantité اللي درتيها تاع العدس. ارمي له شوية تاع ال vermicelle فداوش هكذاك باش يجيك خاطر ويجيك شباب. ومع الاخر هنايا في العدس toujours نعاود ندير له les épices، نزيد ندير له les épices، نزيد ندير له شوية كمون، ندير له سنيناتو كيما نقولوا سكرفجها له باش يعطي goût شباب. العدس يحب الكمون ويحب الكرافس. ودرت له شوية تاع الحشيش، راكي شفتوني قطعت له شوية تاع الحشيش وغلقت عليه. هنايا دوك كي طابت لي هذيك الشطيطحه تاع الكابويه ديالي، واش درت لها؟ زدت لها شوية قزبر، شوية كمون، هذيك بين يديا هكذايا باش يزيدوا يعطوا ينسموا لي الماكله، وقطعت لها شوية تاع الحشيش تاني. هاي الشريبه تاعنا هاي طابت الله الله. هنا درت، كنت دايرة باذنجان كيما نقولوا شليده، كيما نقولوا مشوي مع حبيبه طوماطيش، كيما يقولوا لها بابا غنوج وقال يعيطوا لها شليده تاع باذنجان بالثوم وكذا. وهنا هاي الشطيطحه تاعنا الله الله تاع هذيك القريعه الله الله. وان شاء الله هاني نزيد لكم وصفه واحدة اخرى تاع القرعة بالزبيب وتجي حلوة وتجي بنينه. هادوما وصفات تاع الناس بكري وناس زمان وتاع مالينا. المهم رانا لحقنا la fin تاع الفيديو، نشهدكم في الجنة وان شاء الله تجربوهم وان شاء الله تعجبكم طريقتي في العدس وفي الشطيطحه تاع الكابويه، وان شاء الله تجربوهم خواتاتي ويعطيكم الصحة. وكما نقولوا ما تنساونيش بال like الشباب ديالكم و l'abonner واسمها الاشتراك، اشتراك وال like و l'abonner، وبارطاجيو لنا الفيديو مع احبابكم وخياتكم واصدقائكم، ونتلاقاو ان شاء الله في ساعة الخير، وان شاء الله الفيديو ما خير، وشهيدكم في الجنة، وبقاو على خير حباباتي.